سلام شيرات، سلام خواتاتي صحاباتي، كي راكم بخير غاية لاباس، راكم ملاح الحمد لله يا ربي. الشيرات الفيديو تاع اليوم الشباب راه فيه تنظيف غرفة تاع بناتي، وتاني فيه فطيره اللي هي كسره تاع فطير، كاين اللي يقولها رخسيس كاين اللي يقولها الفطير، كل واحد وكيعيط لها خواتاتي. وانا نبغيها هاد الكسرة تجيني خير من الكاطو خواتاتي، بزاف شابه وبزاف بنينه. وتاني نوري لكم الحجابات اللي شريتهم، شريت زوج تاع الحجابات نبدل بيناتهم. هذيك هي مع واحد les robes تاع الجين اللي خرجوا شريتهم لبناتي تاع حجاب، واللي دايرين بناتهم دايرين الحجاب يدخلوا باش يشوفوا هاد الحجابات مستورين جايين باردين وشابين. هاي خواتاتي، ما نقول لكم غير صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وما تنساوش ال j'aime و commentaire، واللي ماهيش مشتركة تشترك حباباتي. هنا شيرات، هنا راكم تشوفوا الصباح، نوض الصباح هنايا كما راكم تشوفوا الخط، خط الشروق الاحمر كما راكم تشوفوا فيه. هنايا نوض طيبت القهوة، بناتي وجدوا رواحهم راحوا يقراو كما راكم تشوفوا. نوض هنايا للبيت تاع الشيرات، طبقت الحوايج هما الاولين دخلتهم طبقتهم، كنت دايرة الفطور الشيرات، طبقت هذوك الحوايج، رفدت هذيك الطابيه، قلبت لهم المطرح تاعهم. هادو les housses في ال rose، انا دوك les housses مانيش ندير la housse هذيك تاع لاستيك خواتاتي، هذيك كرهت منها وما نزيدش نديرها، راني ندير la housse plastique ضربه وحده ندخل المطرح. هادو les housses الاوالا تاع بناتي كانوا يديروهم، دوك ça y est كبروا عليهم، راهمش قد إلسا وانا وهذيك تاع دورا وكاع، درتهم هنا في sachet نعطوهم صدقه علينا للبنات الصغارات اللي ما عندهمش خواتاتي. هذه هي، هنا كاين بزاف شيرات اللي ما عندهمش. ودوك نوري لكم هنايا، نوري لكم هاد la housse اللي خدمتهم على زوج وجوه، درت وجه كحل ووجه موف، وخدة اخرى تاني تخدم لي فيها الخياطة صافي، درت الغوج ودوك هي نقولوا حنايا دير لي البيج ولا تكاسيهولي ب couleur واحد اخر. هنا علاه درت كيما هكا شيرات، انا درت هاد la couleur، شوفوا دوك نوري لكم، درت هنايا ال noir صافي، هذا المطرح كاع يدخل. قلت لكم هذيك la housse تاع لاستيك مانيش نبغيها، parce que لاستيك des fois يهرب لهم، des fois شتو كي يولي ما يقضبش غاية. انا هنا بدلت قلت لهم دروك la housse تاع لاستيك ما نديرهاش même في المطرح تاعي انا تاعي الكبير تاع الناموسيه، وغادي la housse تاع لاستيك ما نديرهاش، ندير كيما هكا، ندير كتان ندخل كاع المطرح ونضربه بلاستيك. ودرت هنايا زوج تاع الوجوه كيما راكم تشوفوا، كيما نقولوا يومين 3 ايام نديرها لهم على ال noir، ومن بعد يومين 3 ايام نديرها لهم على الموف كيما هكا، ومن بعد نقلع ضربه واحدة la housse نغسلها. هايا ماشي كل يوم نبدل من قلب المطرح هكا وهكا. هنا الشيرات مسحت لهم كاع البيرو تاعهم، اجبدت لهم هذيك l'imprimante، اجبدت الميكرو، هذيك القابسه اللي شفتوني دايرة فيها لاستيكه تاع بنتي الصغيرة، نقولها كي تقلعي ديريهم تما. نقيت لهم كاع البيت كيما هكا، امسحتها نقيتها خواتاتي باش من يجوا من l'école يصيبوها نقية ويصيبوها كي يبغوا يتكسلوا يبغوا يريحوا يبغوا يروحوا كيما قال لك يصيبوا بلاصتهم نقية خواتاتي. وهذاك الغطاء هذاك كان هذاك tapis، هذاك ما كانش tapis، هذاك كان غطاء هكا كنت نديرها فوق الناموسيه كانوا صغار، ايا دروك درته لهم في الارض كيما هكا بلا ما شريت لهم واحد الطابيات صغار راهم يديروهم في les chambres. قلت لكم شومبرتهم رافدت لي علامة، انا رافدت لي هادو النوامس كيما راكم تشوفوا، ورافدت لي البيرو والماريوات ثلاثة. دوك نوري لكم الماريو الثالث وراني دايراتو هنا. كي مسحت البيرو ونقيته، هنا كانت بنتي جات من l'école راهي توجد في صوالحها اللي غادي تديهم العشية، قلت لها شوفي كي ترفدوا صوالحكم عاودوا رجعوهم، لازم النظام. شوفي لازم الا ما نظمتيش روحك مع بناتك ولا مع ولادك، شوفي تروح عليك غير نتيا، هما يربجوا لك ويروحوا، بصح كل حاجة تبقى تقارع فيك غير انتي. بصح كي ديري لهم النظام من النهار الاول، نقولوا حنا قجر ولا كيما هذه الطابله تاع الكتوبه، هذه ما كانتش طابله شيرات، ما نكذبش عليكم، هذه ماشي طابله تاع كتوبة، انا رجعتها طابله تاع كتوبة مع اللي جاتك شغل couleur واحد مع البيرو، كاليتها هكا في وسط هذيك الكوانه ودخلت البيرو كيما هكا، تبان شغل الطابله تبان assortie مع البيرو. هذه طابله تاع التلفزيون، بالك شتو الشيرات هذوك التلفزيون، دوك الطوابل اللي كانوا يتباعوا هكا، يتعلقوا في الحيط ولا يديروا فوقهم التلفزيون. انا كي التلفزيون درته في الحيط لصقته، بقات لي هذيك الطابله التحتانيه درتها بالطول، قلعت لها الكرعين ودرتها هكا وقفتها، ودرت هذاك ستفتها ب les étagères تاع الكتوبه والكايات. هذا الماريو الثالث خواتاتي دايرته مورا الباب هنا، راكم تشوفوا راه جاي هنا عند. عند الناموسيات هادو تاع superposées جاي وزوج جاييني في حيط، يعني normalement يجوني ثلاثه، بصح انا راني دايرة الناموسيه تاع بنتي هنايا. صافي كون نقلع هذيك الناموسيه وندمر هادوك زوج مريوات للحيط ويدخل الثالث، parce que كنت دايرتها كيما هكا واحد الوقت. بصح دروك لا، درت هادوك زوج وكاليت البيرو منا ودرت الماريو الثالث درته مور الباب. هي الماريو normalement يرجع في بلاصة البيرو، والبيرو نديره مور الباب، بصح ما عنديش la prise تما، بلا ما صنعنا la prise راني نديره تما مور الباب. هيا شريت، وهادو هما الحجابات اللي شريتهم كيما راكم تشوفوا. واحد شريته في ال vert، ماشي جاي vert roi، اخضر ملكي. ايا وشريت واحد في ال gris. هادو كانوا يديروا 600 mille، راهم promotion ب 400 mille خواتاتي، 400 mille. شريت زوج، شريت لهم الخمارات تاعهم والحمد لله يا ربي. نبدل بيناتهم مع اللي هادو. شوفوا هاد الحجابات جايين عراض فضفاضين مستورين، كتان تاعهم بزاف بزاف شباب خواتاتي، ما يتحبحبش، ما يديرش هادوك النقيطات، ما يدير والو. هنا بنتي راهي رافدت لكم توري لكم. شريت هذا الخمار، خمار كبير carré، وشريت هذا في ال vert، جايين شابين خواتاتي. قلت لكم كانوا 600 دارهم ب 400 promotion، جايين شابين قلت لكم روعه روعه. معني نخرج انا نجيب بنتي ونجي، c'est normal قليل نبدل الحجابات. هنايا هادو les robes تاع الجين كيما راكم تشوفوا، شريت لهم وحده وحده، جايين باردين. شوفوا الجين تاعهم جاي بزاف بزاف شباب وجاي خفيف، وجا عندهم هذاك الطريز هنا في الحوايج هنا كيما راكم تشوفوا فيهم. وجاية هاد la robe تنحل بالسنسله كيما هكا. ما نكذبش عليكم خواتاتي، انا نبغي بناتي يلبسوا. شوفوا ما نلبسش انا ويلبسوا هما، ما نحطتش انا ويحطوا هما، ما نكذبش عليكم نبغي بناتي يلبسوا. déjà انا كي نخرج برا يقولوا لي بناتك ما شاء الله زعما يلبسوا نقيين، نقول الحمد لله انا من الحيط زادوا متهليه فيهم، متهليه فيهم خواتاتي. نبغيهم يلبسوا، نبغيهم يلبسوا مستور، اكيد حاجة مستوره. des fois ما نشريش لروحي ونشري لهم، والله العظيم صدقوني شريت des fois حاجة تكون في قلبي هكا نبغيها، بصح كي نشوفهم هما راهم يقراو ويخرجوا ويبانوا قدام الناس نقول معليش، parce que علاه بناتك ولا ولادك هما وجهك، وراجلك تاني هو وجهك. راجلك تحدي له قشه، نقولوا حنايا بناتك تحدي لهم، تلبسيهم حاجة شابه حاجة نقيه. هذه هي المراة. و toujours لازم لك surtout صوالح تاع الحديد لازم يتحدوا خواتاتي، لازم المراة دائما يكون عندها الحديد في الدار، تحدي حوايج راجلك وحوايج بناتك تاع l'école. انا حتى الطابليه نحددها خواتاتي، ونموت على الحديد ما نكذبش عليكم، يعجبني انا كي نحدد ونطويهم كيما هكا يقعدوا هكا محدين وشابين. ها بنيه الشيرات يقول لك ولادك وراجلك هما وجهك، parce que الا كان راجل نقي برا تعرفي بلي مرته متهليه فيه ونقيه، كانوا ولادك نقيين وما شاء الله تقاشي لهم نقيين، تنيساتهم محكوكين ونقيين، لبستهم نقية ومحده، كل حاجة في بلاصتها، يعرفوا بلي الام هذه راهي top de top خواتاتي، يعرفوها باللي راهي ام تاع بصح متهليه في وليداتها، ام نقيتهم مشطت لهم شعوراتهم ما شاء الله. شيرات انا بناتي مي كانوا ما يديروش الحجاب انا مشط لهم، والله لو عندهم كل يوم، كل يوم عندهم مشطه، كل يوم كي يجوا الصباح يروحوا الصباح نمشط لهم، كي يعاودوا يرجعوا باش العشية باش يعاودوا يروحوا على الوحدة كنت نعاود نمشط لهم. مي كانوا في ال primaire، بصح كي راحوا لل CEM داروا الحجاب صايرة يمشطوا شعرهم يديروا كورونا ايا ويديروا الخمار. عندك الصغيرة واه نمشط لها كل خطره ندير لها تسريحه ونشوفها في اليوتيوب ولا نشوفها في التيك توك نروح نقلدها فيها كيما هكا، كي تخرج لها غدوه من داك نديرها لها. هذه هي الام، لازم لازم surtout يكونوا بنوتات. على بالكم البنت تبغي الاناقة، تبغي تقول لها راكي شابه، ما تخليش الناس برا يقولها راكي شابه، انت تقولها راكي شابه، راكي تشعلي، راكي poupée، راكي باش كي تقولها لها وحده اخرى برا ولا on sait jamais يسمعها لها واحد ودنا ما تخلعهاش، parce que راهي عارفه بلي روحها شابه وقلتيها لها في الدار بلي انتيا راكي شابه. شيرات ما ديرش la voix تاعي راهي مبربحه غير surtout برك. هنا قهوة العصر درت لهم الكسرة هذه شابه، يموتوا عليها يموتوا عليها بناتي، surtout كي يبدا هكا الحال شوية ديك النسمه هكا باردة، وانا نبغيها الصيف وشتا نموت عليها. تحطي لي ال gâteau ال pâtisserie les tartes، تحطي لي الكسرة هذه، نبغي هذه الكسرة ما نكذبش عليكم خواتاتي. درت هنايا السميد كما راكم تشوفوا، درت خمارة تاع العجين، مغرف تاع السكر، شوية تاع الملح، ونزيدوا شوية تاع السميد رطب. درت سميد شوية متوسط وزدت معاه شوية سميد رطب خواتاتي. نزيدو شوية خمارة تاع العجين، درت لها خمارة تاع الحلويات، شوية. تاع la vanille، ونزيد لها هنايا الزيت خواتاتي، نبسسها بالزيت ومن بعد نلمها بالماء دافي. هذه هي، وهذه الكسرة تجي بزاف شابه بزاف خواتاتي. ونزيدكم حاجة، اللي ما عرفتش ترفدها ديرها فوق ال papier cuisson، فوق papier cuisson ترفديها علامة وتحطيها في الطاجين وطيب لك، ما نقولكمش طيب لكم غاية. و même هذه الكسرة تصبح وتصبح شابه خواتاتي. علاه نبغيها؟ تشوفي ديريها كيما العشية هكا تقهوي بها وليداتك ولا تاكلي بها فطور ولا عشاء ولا، بصح كي تصبح تاني شابه وتصبح بنينه بنينه بالبزاف. هذه هي خواتاتي. ونقول لكم دائما اللي عندها البنات ما تخليش بنتك تسمع من برا باللي كي شابه وباللي راكي top وراكي، لازم انتي تقوليها لها في الدار، لازم باباها اللي يقولها، يقول لك البنت الحب تاعها الاول شكون هو؟ هو باباها. بصح لازم الاب تاني يلعب الدور، قال بنتي راكي شابه، او راكي تشعلي، راكي top، ما تنخلاش تسمعها برا، ما تجيكمش حاجة عيب ولا. لازم تشكري بنتك، لازم تطلعي لها ال moral كي تجي رايحة تقرا، ايا تبوسيها ولا تبوسك، ايا بنتي راكي شابه، راكي ما شاء الله، راكي هاكا ديري، راكي تشعلي، تحبي لها هذيك اللبسه، تحبي لها الحجاب، تحبي لها. هذه هي الام خواتاتي. ماشي سهلة باه تكوني ام، وماشي سهلة باه تكبري دراري، وماشي سهلة باه تجيبي اجيال، وماشي سهلة دوك الاجيال يخرجوا لك صالحين، surtout الوقت اللي رانا فيه، ورانا كيما قلت رانا نشوفوا بعينينا ورانا نسمعوا بودنينا، و des fois شي صوالح راهم يصراو هكا قدامك، لازم كاع المواقف تديهم. شوفي تدخلي من تخرجي من، تكوني صاحبتها، تكوني اختها، تكوني حبيبتها، تكوني شوفي كاع الادوار تضربيهم معاها، كاع الادوار. خاطر تولي مهبوله معاها صاحبتها باش تحكي لك، باش تفرغ لك، باش كلش، خاطر تولي ام ما معكش الزعاقه، تقولوا ام. هذه هي باش تربي هذاك الجيل الصالح، باش تطلعي ديك البنت مراة تكون مراة، وباش داك الولد يكون ولد، يكون راجل. انا ما عنديش الولاد بصح نعرف وكان ربي عطاني ولد نعرف كان نربي هذاك الولد. لازم تكوني كما قلت لكم ام بأتم معنى الكلمة. هذه هي، وتبعي الوقت اللي رانا فيه، تتمشي على حساب هذا الوقت، ما تخليش روحك تطيحي وما تخليش الدراري يحشوها لك. انا خواتاتي الكسرة تاعي طابت، شوفوا طابت ما شاء الله مع قهوة حليب، ما نقولكمش البنه وحدها، بنتها وحدها كما قال لك فخامة البنه. هذه هي خواتاتي. انا نطيبوا شوية قهوة بالحليب ونشربوا كما قال لك نتقهواو، وشهيتكم في الجنة خواتاتي. وما تنساوش ال j'aime و commentaire الفيديو، راكم سامحين فيا، ما راكمش كاع على بالكم، ما راكمش تبارطاجوا خواتاتي، ما راكم والو، راكم راقدين في الخط. بالك ام سيرين ماهيش عجبتكم، بالك المحتوى ما عجبكمش، بالك الفيديو ما عجبكمش، ما على باليش، mais نقول لكم اللي عجبتها ودخلت قلبها دير لي j'aime و commentaire شباب وتبارطاجي la vidéo. ونقول لكم خواتاتي تهلاو في رواحكم وتهلاو في وليداتكم، وديري عينيك في راسك، وديري عينيك قدامك، وديري عينيك à gauche à droite، هكا باه تكوني مع جميع كما يقول لك صوالح اللي يديروهم وليداتك، حاجة ما تغيبش عليك. نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.